بكم خوتي، معكم toujours امين ايمور. كي راكم دايرين؟ ça va؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم جبت لكم اشهار جديد، publicité جديده. انا دوختني هذا publicité، ما عييت نشوف ال publicité يات، mais هادي خوتي قالت لهم ارقدوا. شفتوا la publicité؟ انا ما فهمتش والله العظيم، في 2017 ديروا publicité كيما هكا. انا بالك فيها اخطاء، فيها بزاف بزاف بزاف، وال problème c'est que فيها غير 30 secondes. اي داروا حبوك وداروا فيه ساعة ولا زوج، ها تما تهبل تهبل من راسك وصايك. دوك غادي نديرو نوريكم الغلطات الكارثية اللي داروها. donc هنايا شيرة جات normal، راهي تقارع في الطرام، جبدت التليفون تاعها، شافت الساعة شحال راهي، alors que الساعة راهي مقابلتها تما راهي 2:45. راكم تشوفوا فيها بلي راهي 2:45. هنايا شيرة كرهت صايب، شافت التليفون وكرهت، وقال لي فيديوهات les pages فيسبوك، بعثت les messages، رسوفت les messages، شافت في الساعة راهي 3:05. تما هنايا راهم يقولوا لنا بلي 20 دقيقة وما جاش ترام، ما باليش عليك يقعد هذا الطرام باش يجيك، معليش 20 دقيقة ماشي حاجة، معليش en Algérie normal. ايا خوتي، انا الحبوبة تاع الطرام ما بغاش يجيك، pourtant جديد داروه، معليش هذه صوالح normal، نص ساعة عادي. هيا قالت لك مسكينة، قالت لك نجبد انا التليفون تاعي ندير موسيقى راني نستغل. donc jusqu'à maintenant حتى واحد ما قالها لي عليا، حتى واحد ما قالها تليفون، حتى واحد ما قالها chewing-gum، حتى واحد ما قالها شو نتصنت معاك، ما كاش. قالها مرا جايبه في لي عيانه، قالت لها لزي عليا بنتي، ما كان راجل قالها شحال الساعة، ما والو. هيا دخلت يديها في ال sac، جبدت شكاره شخمه، انا الشكاره تاع سيما، قلت شتو ولا هذا؟ هي زريعه. كاين شيرات في البلاد ياكلوا زريعه؟ انا مازال ما شفت شيره في البلاد تاكل زريعه، jamais jamais jamais. شيرة تاعنا على بالك تحط لهم فيه عرس هكا، تحريره شوربة واللحم وكاع، هي جيعانه نايض لها سنجاب في كرشها، هي كون تبغي دير مغرف في فمها وتلقاك زعما par exemple تشوف فيها، هي صاي تضرب زوج مغارف وتحط، تقول لك اوه شبعت انايا، انا شبعانه، انا جاية شبعانه من الدار. هي بغيتها تاكل لك زريعه برا، راك مريت c'est impossible، هكا تقروس قش وتقيس قش لا. bon هادي فوتناها معليش، بالك في 2017 شيرات راهم ياكلو زريعه normal برا وكاع، ما همش ياكلو غير زريعه، راهم ياكلو صوالح اخرين كاع، معليش يا سيدي في الزريعه معليش. mais هادي خويا ال réalisateur ولا هذا صاحب الفكرة، ما مالك خويا، مالك ما كنتش ضارب صاروخ ولا ضارب حبه تاع شحال انا، شوف معايا شوف. خويا المخرج، هاو شيرة ما شفناها من جات، كانت 2:45 وقعدت تقارع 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 حتى 3:05، 20 دقيقة وهي تقارع، هادي ما فيها والو. قلنا mais يا خويا من بديت تحسب في السوايع اللي قعدتهم بديت من الزوج، هاو ما في الوقت غشو ولا خويا، هاو كيفاش شيرة ولات مشاريع ولا مشي هي ولا كانت وحدة فوتوكوبي تاعها تما ولا ما فهمتش، فهمنا. بوزيد ابو زيد زيد، عاود دروك هذيك الشيره من حلت ال sachet تاع الزريعه وجبدت حبه، على بالك دارت قرش ساعة، قرش زوج، قرش ثلاثة، هي مازال ما حلتش الزريعه complet. هاو 7 سوايع تاع تقرميش ما شافتش بلي طرام ما جاش، 7 سوايع باش يجي طرام. هاو دروك تما انت طرام هذا يفوت زوج خطرات في النهار، يفوت على 9 تاع الليل ويفوت على 5 تاع الصباح. وشيره عجبها الحال زعما تلقى روحها normal، ما تقول خوها يسقسي عليها، ما تقول ما تهول، ما تقول بوها راه يحوس عليها في كل شيء ممكن، ما والو، تلقى روحها normal. على بالك بلي هذاك العساس تاع l'école اللي وراوه الاول لابس تريكو اخضر هذاك صاي كمل وجا اللي remplacer وراه راقد وباغي يبكر الغدوه، انت مازال ما نوتيش. او هذه اللي زعما حاجة اللي افتاجأت منها، شكون ما لزيتي ما دريتي ما قعدتي قاعدة ما بوجيتيش كاع. وزيد تاليا والمصيبة هيا وتاني انا عييت على بالك، انا هنا ندير فيديو عييت، انتي ما عييتيش مازال كي مجمع على بالك. هاد السمش هادي كتعس فيك ولا كيفاه؟ زعما قالت لك تركبي في الطرام نروح، ما نطيحش انا السمش ما والو. انا اليوم ما نروحش للدار، السمش تاني مبغاش تروح معاك، كانت تقرمش في الزريعه. ها السمش شفناها بلي كانت فوقك كيما قعدتي 7 سوايع وهي السمش قاعدة فوقك هكا normal، ما طاح الظلمة ما جا غيام ما جا هكا غبار عجاج والو. mais هيا والله العظيم زعما la remarque تاليه ونروح ما نطولش عليكم. اختي علاه tu donnes زعما l'image عيانه بزاف بزاف بزاف. خبز الريعه شناك من درتيها في فمك قد قرمشتي، من درتي قرش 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 وكليتي هذاك الدخلاني هذيك، ومن بعد زريعه هذاك الوسخ عباكي وين درتيه؟ قصتيه في الارض. ما الغراوين كي غادي يشوفوك درتي هذيك publicité وقرمشتي وقصتيه في الارض، تما دروك هما تاني يتبعوك. الحاجة الاولى ما يوليش يروحوا لديارهم بكري، هكا يسقسيبوه يقول لها في 7 سوايع ما دخلت للدار، ولا بويا كنت ناكل الزريعه طولت اليوم ال sachet لقيتها معمره بزاف، هذا خدام غلط عمرها. ايوا même temps يزبل الارض يوسخها اخويا، اش دير وسخ هذيك الزريعه ولا وتلزق في الارض تقول faïence الصلاح والله العظيم بال aspirateur ما يجبدهاش. ها انت قستيها في الارض اختي وما قدرتي sachet واحدة اخرى ولا رديتيها في ساكك ولا. ايوا شابين نقول اختي ان شاء الله اشهار الجاي ان شاء الله ما ديروش فيه غلطات، ولا المخرج ثاني ولا publicité شابه بصح زعما هادو les fautes هادو ماشي ملاح. يا اختي شنو نقول لك، ان شاء الله الطرامي j'espère جا وركبتي، وإلا مازال راكي تقارعي زعما ماذا بيك تقولي لنا نفليكسو لك شوية زريعه وريحي ريحي تما، تزوجي عيشي كبري وسكني تما سيدي، تنجمي تبني بني جيبي maçon ويدور لك اذا على ديك البراكه هذيك، ايوا عيشي تما. هذاك اللي كان واقف تزوجي به داك العساس هذاك باين بلي مشي متزوج. ايوا صاي من امي الزريعه هذيك déjà سموها قومي قومي، ça veut dire ما تقارعيش الطرام، قومي روحي قومي وروحي لداركم، وانتي ما بغيتيش تقومي قعدتي. اما اللي لازم الاسم تاع الزريعه يبدلوه سموه قعدي قعدي هكا باش الناس تفهم ملي قعد وقرمش 4 سنين 5 10 20 قرن 2 قرون يا لطيف. ايا خوتي شنقولكم بارطاجو، امين ايمو قالكم نبغيكم بزاف، بارطاجو la vidéo le maximum باش زريعه قومي قومي يبدلوا لها اسمها قعدي قعدي. تاني مرحبا بكم في la chaîne YouTube امين ايمور دوليمي، c'est chaîne جديدة فيها des vidéos كل يوم. السلام عليكم ونبغيكم.